السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم عند معشبة الرحمة للأعشاب الطبية والعطرية. كما قريت في العنوان، اليوم جينا نوريكم طريقة تحضير عصير الزنجبيل. عصير الزنجبيل عنده الفوائد كثيرة، وفوائد ديالو غنية بزاف من ناحية الناس اللي عندهم البرد، ومن ناحية الناس اللي بقاو النحافة. فهو ليه فواحد الفوائد كثيرة وزوينة بزاف. فهاد السكنجبير زوين للناس اللي بغاو يديروا النحافة، فمزيان ليهم يديروا عصير يوميا، كاس مع الصباح للريق ديال العصير الزنجبيل مع الحامض البلدي. والناس كذلك اللي ضربهم البرد او الكحة او الستار، فهو مزيان كذلك يشربوا. حتى بين الناس يشرب كاس فيه هو راه مزيان وصحي. ومزيان كذلك لهاد الوباء هذا ديال كوفيد، فهو كذلك مضاد ليه وكيقوي المناعة. فهادو غير بعض الفوائد ديالو، فهو عنده فوائد كثيرة. اذا نمشيو لطريقة تحضير عصير الزنجبيل ان شاء الله. طريقة التحضير هي هادي كما تشوفوا معنا. السكنجبير بعد ما كنشدوه كنغسلوه مزيان، كنقوه بحال شكل البطاطا، كنحيدو ليه القشرة كلها. هو كي شفتوا معنا كما نقيناه باش نطولو لكم في الفيديو. تقريبا هنايا تكون ديك 120 غرام 125 غرام حتى 130 غرام. هاد القدر هذا ديال من 120 غرام 130 غرام ديالو مع إطرونس ديال الماء وحامضة بلدية، ماشي صغيرة بزاف وما كبيرش بزاف، المهم شوية موين. إذا كنشدو هاد السكنجبير كنحكوه في الحكاكة ديال المطيشة هكا. هذا حتى الفوقاني اللي كيبقى تا هو راه نستعملو من كلشي. هو كما شفتو معنا الإخوان، بعد ما حكيناه كنشدوه نديروه في كاسرونة فيها تهز لينا إطرونس ديال الماء. والقضية ديال الإخوان باش حكوه فوق شي حاجة نقية. أنا حكيتو فوق هاد البلاطو راه نقي، نغسلو حكيتو فوق منو، ماشي حكيتو فوق شي حاجة منقياش. المهم باش تنتبهوا واحد شوية وصافي. المهم انا نطيبو هذا نديرو مع إطرونس ديال الماء. كما شفتو معنا نديروه فوق البوطة ونورقو، مطيبوش بزاف، نديروه في غير تيبدا يغلي واحد شوية وحبسو. كما شفتو معنا هو يلا بدا يغلي. نطفو عليه البوطة، الحامضة هي راه عصرناها ونخويو عليه. الحامض نديروه حتى الاخر، منطيبوش معاه حتى يطيب، نخويو عليه بحال ما هكا. نحركو مزيان. نخلوه واحد شوية، واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق يبرد. ومن بعد كنصفوه صفاية ونديرو في قرعة
ونحطوه في الثلاجة. كما كتشوفوا معنا هذا هو عصير الزنجبيل. بعد ما خليناه يبرد وصفيناه، فهو العصير ديالو هو هذا. هي اللون ديالو مع التليفون كيبان اللون ديالو ابيض، فهو اللون ديالو اخضر باهت، اخضر باهت بزاف بحال اللون ديال السكنجبير الداخلي، فهو هذا. غير واحد الحاجه، راه كيكون المذاق ديالو هو حار شويه. كاين اللي غيجي عادي، كاين الناس اللي ما عندهاش مع الحراره يمكن لي يزيدوا عسل ديال الليمون ولا عسل حر. المهم يكون عسل حر، المهم اقل حاجه هو عسل الليمون. يدير مع كاس كبير، يدير مع شي ملعقه صغيره ديال العسل، يخلطوا مع مزيان ويشربوا باش يحلي شويه. ما يديرش مع عسل عادي ديال السكر ولا السكر، يدير مع عسل حر ويشربوا. فهذا هو نهاية فيديو. ما تنساوش تدعمونا بالاشتراك ديالكم، وغيكون الجديد ان شاء الله، والى اللقاء.